على السلامة أبو حسن. الله يسلمك يا فندم. نورت مصر. نور بأهلها. اركب. مسافرة. ادعي لي اقدر اكمل اللي ابتديته يا سيف. هكملي. انت شاطرة. وما تخافش على منار. اختك شاطرة وعاقلة. وبتحبك وبتثق فيك. شلت لك شبايك. انا كل ما افكر انا اخترت صح ولا لا بلاقي ان اي حاجه حلوه حصلت لي كانت بسبب الشغلانه دي. حتى انت. اي خدمه. خلي بالك على نفسك. وانت كمان. اشوفك صح. ما عنديش شك. اللي جمعنا قبل كده هيجمعنا تاني. انا كمان ما عنديش شك. الحمد لله على السلامة يا فندم. أهلاً. إزيك يا سيف؟ الله يسلمك، زي ما بيقولوا عمر الشقي باين. ربنا يديك الصحة يا فندم. يا رب أكون رفعت راسك. قصدك ما خيبتش ظني. أنا كنت متأكد إنك هترفع راسي وراس مصر كلها. ربنا يخلي سيادتك يا فندم. طب أنا عندي استفسار، يعني هي الناس دي بقى مش هتبطل، عايزين نشم نفسنا شوية. كانوا بطلوا بعد اللي عملناه فيهم زمان. المعركة دي ملهاش نهاية. المهم إننا ما نغفلش وما نيأسش وما نبطلش نتعلم نشتغل نعمل اللي علينا. مظبوط سيادتك. تعالى سيف تعالى. اتفضل يا فندم. اتفضل اتفضل. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجة تفوتك.